التسحير شنو توجدي الكوتي وفي نفس الوقت عندك الأذواق تختلف. اليوم غادي نشارك معكم جوج ديال الميني كيك وغير بيضة وحدة مذاق ما تيشبه المذاق، وحدة بمذاق الشكلاط والثانية بالمذاق ديال الليمون. تيجيو بنان بزاف تيحمقوا وساهلين ماهلين ومشكلطين. الا كنتو اول مره تشوفوا القناه مرحبا بكم، كتروا ليا لايكاتكم وندوزوا الوصفه على بركه الله. هنا كل ما احتاجيت فيها حبه وحده ديال البيض مع واحد رشيشه ديال الملحه، كاس قل ربع ديال السكر، وغادي نخلط هنا كلشي مزيان مزيان. وديك البيضه مع داك السكر غادي نخلطها ونطربها حتى نطلعها ويتبدل فيها اللون. هنا راه ممكن تخلطوا بالطراب الكهربائي، انا نخلط غير بالفوي، ولكن واخا هكاك راه دغيا تطلع. المهم حتى نوصلها لهذا القوام عاد زدت عليها نص كاس ديال الزيت. هنا عبرت بنفس الكاس اللي هو الكاس ديال العنبه صافي، وعاود تخلط كلشي مزيان اولا نفس الكاس باش بديتو العبار هو باش تكملوا. موراها فاش خلطت مزيان مزيان زدت عليها نص كاس ديال الحليب اللي يكون شويه دافي ماشي من الثلاجه، فهكا تيعطي لداك الكيك تفشفيشه زوينه بزاف وتيجيكم رطب وهشيش. وكاول دفعه ديال الطحين درت الكاس الاول مع 15 غرام ديال الخميره ديال الحلوى، وخلطت تاني كلشي مزيان مزيان. اهم حاجه هاد الكيك غير خلطوه مزيان، ولا ما بغيتوش تقسموه راه ممكن لكم ديروه في قالب واحد. وكتاني دفعه درت كاس قل ربع، وحتى هو غادي نخلطوه مزيان مزيان حتى ندخل ديك الكميه كامله، وحتى الخليط ما يكون لا هو خفيف ولا هو ثقيل، مهم يوصل لكم على هاد الشكل هذا. شوفوا معايا هكا، وهنا راه ما نسمتو ما والو حتى غادي نقسمو على جوج. المهم هنا غنحاول ناخذ العبار ديالي حتى نقسمو على جوج، ونحاول هكا ندير داك القياس اللي يكون قد واحد فيهم غادي نسمو بالليمون، الا عندكم حتى الليمون صين ممكن تحكوا القشره ديالو حتى هي تزيدوها، وواحد غادي نسمو بالنكهه ديال البندق ومعلقه ديال الكاكاو المر، وغادي نخلطو صافي. هذاك اللي بالكاكاو راه شويه تيزيد يعقد الخليط ديالو، تيولي على هذا الشكل. وعاود تخلط حتى هذاك اللي بالمذاق ديال الليمون. وهنا ما تخلطوش بنفس الفوي باش هكا ما توسخوش داك الخليط، استعملوا كل حاجه بوحدها صافي باش يبقى لكم كل وحده والمذاق ديالها. وهنا استعملت هاد القوالب اللي كانوا صغار، دهنتهم بالزبده، ما رشيت ليهم لا طحين لا والو صافي، وفرغت فيهم داك الخليط صافي. هنا وفاش نعمرهم المهم ماشي بزاف، تنخلي الكيك فين يتنفخ باش هكا ما يفيضوش، وحتى الشكل ديالهم تيجي انيق وزوين، ما تيجيوش هكاك دايرين دوك الحواشي اللي تيكونوا شويه قاصحين صافي. وتنفرغوا بهذا الشكل هذا حتى تنوزعوا على القوالب. هنا الا ما بغيتوش ديروهم في هاد الميني قوالب راه ممكن ديروا غير واحد صافي هكا وتخلطوهم، اولا تخليو الخليط سواء بيض ولا كحل تيبقى لكم الاختيار صافي. وضربتهم واحد شويه ودخلتهم للفران اللي كان مسخن من قبل على 180 درجه، وطيبتهم بالطريقه باش نطيبوا الكيك على 180 درجه. شعلت عليهم غير في التحت حتى طلعوا وبداو هكا صافي ينشفوا، نعاد شعلت عليهم واحد شويه في الوجه غير تحمروا صافي وحيدتهم، راه ما تياخذوش وقت اللي هو طويل. هنا خداو معايا تقريبا حتى ل 25 دقيقه صافي، وخرجتهم وخليتهم حتى بداو هكا شويه تيدفاو. عاد ديموليتهم وراه ما تيلصقوا ما والو، غير دهنوا القالب ديالكم بالزبده واستعملوا اي وحدين بغيتو ولا اي وحدين كانوا عندكم. انا استعملت هادو في هذا الشكل هذا الصراحه تيجيو زوينين. وممكن هاد الطريقه هذه تستعملوها حتى في البيفيات، راه تيجي المنظر ديالهم انيق بزاف. بالنسبه للكيك ديال الشكلاط هنا درت ليه شوكولاته الدهن، درتها في هذا البوش هذا صافي. اصلا راه تتكون على هذا الشكل هذا كريميه وسايحه شويه صافي. وغادي نزين بها، عمرت بها ديك التقيبه ودرت هكا في الجناب على شكل دميعات، وعمرت مزيان مزيان تتجي هاد الكيكه زوينه مشكلطه، ما تحتاجوا لا تسقيوها لا حتى شي حاجه، تتجي رطبه. خديت انا شويه ديال الحبوب ديال الشكلاط زدت زينت بهم في الوجه، تيجي المنظر ديالها انيق ولذ. راه عرفتوا داك المذاق ديال البندق ديالها جا زوين بزاف، تيتواتى مع هاد الشكلاط اللي استعملت نوتيلا حتى هي كيف تنعرفوا عليها راه تتكون بنينه. وحتى الكيك الثاني عمرت ليه ديك الحفيره بالشكلاط
وصافي هنايا في الوجه ديالو كانت شايطه ليا الكريمه من واحد الوصفه شاركتها معكم من قبل، ودرت عليها هكا، درت ليها دوك لوريدات ورشيت ليها شويه ديال الورد هكا غير للتزيين. زينوا بالطريقه اللي بغيتو، انا عطيتكم اقتراحات وهنا شاركت معكم غير مقادير اللي قليله خرجوا لي هاد جوج ميني كيك، ولكن تبارك الله راه شويه كبار. حتى المنظر ديالهم راه تيجي تيحمق، شوفوا معايا الشكل ديالهم كيفاش، وحتى في الداخل تبارك الله راه تيجيو خفاف ولذاذ بزاف. وهنا ممكن تضاعفوا المقادير تخرجوا شحال ما بغيتو هكا تستافدوا في هاد الميني كيك بالنسبه لتيخرجوا الطلبيات، او لا حتى في البوفيات ديالكم هكا الوليدات لا كانوا عندكم كيف قلت لكم في الاول ديال الفيديو الاذواق تختلف، راه تيجيو لذاذ بزاف ومن الشكل طين. ممكن هاد الشكلاط اولا هاد الكريمه تعوضوها بالكريمات اللي تتعجبكم واللي تتفضلوها، وصايبوهم بالصحة والراحة. وضروري ما نفتحهم معاكم تشوفوهم كيفاش تيجيو في الوسط. شوفوا تبارك الله ديك التعليكة ديال الشكلاط كيفاش تجي والخفة واللذة. وإلا جربتوهم بالصحة والراحة، إلا كنتو أول مرة تشوفوا القناة مرحبا بكم وألف مرحبا بكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تشتركوا إلا كنتو جداد وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. وكالعادة المقادير غتلقاوها مضبوطة في صندوق الوصف، ما عليكم إلا تاخدوها حتى تجربوا الوصفة. ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفة جديدة بإذن الله. السلام عليكم، خليتكم على خير.